مدرخ بوليتيكا ودبات تجراي أب مدرخ كوميشن مخكر إثيوبيا ملكيتو زهابو مجلس خلتا خلتاشحن 10 شموتر عام تمرد منجست إثيوبيا أب كندو على بريتوريا بمتكبار كل مدى وسلام مرقق عن مفتار زنتف تجراي مخيرا بزبل بشمش كوميشن مخكر إثيوبيا وكلنا هزب تجراي زي بلهم أكلات أتأخيبو زي تعدنا سلطان نايم بحد شوهاتو كرقاقص يسرح اللهم إذا مخكر هزب تجراي زي توكللون زي فلتونيوم هزباوي مخكر ويد مازتا أبقلت النت كنعنان تساتفو كلهم زملكتهم أكلات زي تمسرات تخوينو مما لإنكو خون انت زي خوينو كم زي عوت فلوتيوم هزباو زتك عوت انت خوينو بزي شراو أكل كمرح اللوم زي أبعد ساباز قبر زلو مخكر نزوم مسرتاو متكلات زتا بفتصم زي ماليوم علام اون ولك اون جوجلاون نايسلت اندليت نمرغغاص مسارح مخانبر تهاجر اتياتو كابزلا مشاقل صقم زوص كم زيكونا مدرخ بوليتيكا ودبات تግራይ يገልጽ تግራይ كابتي فيدريشن ببوليتيكان بإيكونومين كونه تباهيلو ملوء بملوء تنصيلنا هلوت ترجم زلو زتك تجبر كم زي تخل رديوم حزب تግራይ بسراويت منግስት ኢትዮጵያ ተخبيبون اب ملوء عصوان اتيو እንደሃለወ اب አዲስ አበባ اب ስካይላይት ትግራይ ተመከረላ መባልን اب كم زبለ محفر مدرخ مستافن نحزب تግራይ من عقيوم تግራይ مس منግስት ኢትዮጵያ ዘተአሳስራ ውዕል ፕሪቶሪያ ጥራሕ ስለዝኾነ ቀዳምነት ዝወሃቦ ተግባር እዚ ውዕል እምበር እዚ ሽማው ዘተ ይኮነን بتوسخي تجراي ناي هزبي له على ونتا تجاهيسو جزاتا توريرو كم أون لعل 1 مليون هزبي تمزابيلون تسديدون بأما يتشحت زغط صرد ما أبتحت وررتي آتيو أبتركب الأوان ترجم زلوزتا كجبري كالن سلزخنا مدرخ بوليتيكا ودبات تجراي زي أب أديس أبا أب سكايلايت هوتيل بشم هزب تجراي زجبر زلو شماوي مخكر بتبكي نتصق أبزي وان كاب كلن لعلي زسرعو حتوتات تجراي لو علاونتن جزاته وحرنت تجراي من رجاجات استمزابلون استسددون وجنات كبروا من دحنتهم من تحليو داب مربتهم مملاس عب تحت ورار تزلو وجنات حرام وطا تنابيرو زلو حسم عصوان كبان بزي منم كرم خونات ملعل كمون مسل الرسو السنة هزب تجراي كجهاد مقبار مخانم مدرخ بوليتيكا ودبات تجراي يعمن سلزخوانا منجست إثيوبيا كونا كوميشن مخكر كاب كم زبالة زوردن محفر تكبار وزيوم تخكلني حتى تاتز بتجراي بمملاس اتهاجر اتياتو كاب زلا كبير كلولاو اب موص حلفنتهم كواصو مدرخنا يصوع بزغاطامي اوشت عدن وصان زلو تግራዋይ ብሔራዊ ሓድነቱ በመጉልባት ህልውና እንደህነትን ህዝቡ ከረጋገጽ ለዋላውነት ትግራይ ክመልስ ተመዛበልትን ዝተሰደዱን ናብ መረበቶም ክምለሱ ክገብር ኣብ ትሕቲ ወረርቲ ዘሎ ህዝቢ ሓራክ ወጽ ክገብር ከምኡውን መሰር ሰውሳነ ህዝቢ ከረጋገጽ ተወዲቡ ክረባረብ መድረኽ ፖለቲካ ውድባት ትግራይ ጻውዒቱ ብኽብሪ ይቀርብ ትግራይ ትስዕር ክብርን ሞጎስን ንጀጋኑ ሰማዕታትና مدرخ بوليتيكا ودبات تجراي 24 مجابيت 2018 عام مقالة